السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في القناة امشار. مكرهتش تساندوني وتشجعوني باش نحط لكم فيديوهات جداد ومسلسلات مترجمين. ديروا لي شي لايك وتعليق وتفعيل الجرس باش يوصلوكم اي فيديو حطيته في القناة ديالي. اليوم جبت لكم ترجمة المسلسل الواد الحلقة 97 98. في هاد الحلقة فيها شي حوايج اكيد غادي تعجبكم. تبعوا الحلقة حتى الآخر. إلا مازال ما شفتي الحلقة السابقة غادي تلقاها في صندوق الوصف. دخل تفرج مع راسك. وهاد الحلقة مترجمة ومازال ما دازت في القناة دوزان. فرجة ممتعة وما تنساش شي لايك. يلا بسلام عليكم. تهلاو في ريوسكم. كيف ما شفنا في الحلقة اللي فات، آمين ملي شاف ريحان سدات عليه في الحمام إذا ما بغاتوش يمشي يخليها بوحدها. ملي خرجت عنقها وهي بقات مصدومة وعجبها الحال حيت أمير دار هادو جيست وبقى معنقة واحد المدة طويلة. شوية ريحان تفكرات كاع ديك الأحداث الخايبة اللي دار لها أمين، خصوصا داك الهضرة اللي داراتها في خاطرها وما قدرتش تسمح ليه ملي قال لها ما عمرني غادي نقيسك وخا يطرى اللي طرا، عمرني غادي نعتبرك مرتي من دابا حتى نموت. من بعد طلقات منه وبقات كتشوف واحد الشوفة خايبة. قال مالك؟ قالت ليه واش نسيتي ولا نفكرك؟ قالتي ملي قلتي لي ما عمرك تقيسني ولا تعتبرني مرتك بقى مصدوم، ما عرف ما يقول، ما عرف يقدم ولا يوخر. شويه وينطق ويقول لها كاع ما داريا كاع ما كنت كنحس اش كيخرج من فمي. ديك الليله كان طالع لي الدم وكانت علاقتنا متوتره وكنت مقلق من راسي. قلت لي راك قسمتي ليا. قال لها صافي نساي خلينا ننساو ونبداو صفحه جديده. شحال انا ندمان وتغيرت غير على قبلك. قولي لي اش ندير حتى داك القسم ما يبقاش. اي حاجه قلتيها ليا غادي نديرها، ما غاديش نتردد. هادشي غير باش تسمحي ليا. داز الوقت بزاف على الهضره وحتى لهاد الدرجه ما بغيتيش تنساي. قالت لي كيفاش ننسى؟ واش انت قسمتي ليا واش غير اجي ونسى؟ خلات امير بوحدو وخرجت للبالكون. بقات بوحدها وعلى وجهها بين فرحانه ومقلقه في نفس الوقت. حيت فرحانه حيت عنقها، مقلقه بسبب داك الهضره اللي كان قال لها امير اللي ما غيعتبرهاش مرتو. شويه رجعت للبيت لقات امير غادر المكان. ملي مشات تقلب عليه لقات مليكه جايه عندها. قالت لها ياك ما كتقلبي على امين؟ يلا شفتو خرج مقلق بزاف. دويت معاه وقام ما تسوق ليا وراه دار جهتي. هنا غايبه لينا امير من بعد ما خرج من القصر ركب في السياره ديالو وغادي معصب وهو كيتفكر ملي كان قريب من ريحان وعطات واحد الامل بحال سامحاتو وفرح بلي الوضع غادي يتصلح. حتى خرجت ليه هاد القضيه. وريحان بانت في بيتها في القصر متوتره كتقول انا السبب باش خرج امين. مقلق زعما غادي يكون مقلق من جهتي. انا غادي نشوفو ليلى دخلت عند باباها من بعد ملي سمعت الهضره كامله اللي قال باباها. وينطق الاب ديالها انا فرحان ملي جيتي يا بنتي. ويقول لها عاوتاني كامل فراسو شنو كاين؟ راه مقلقه بنتي انا من جيتك. داك الصديق تاجي ملي شاف الاب ليلى عاوتاني كيكذب عليها طور وجهو شويه وقف بدا كيشوف واحد الشوفات خايبه ومشى بحالو. ما استحملش عاوتاني الاب ليلى يكذب عليها. بدا بابا ليلى كيتكلم معاها وهي كتقول في خاطرها بلا كذوب وانت عاد ما زايد فيه. انا سمعت كل شيء لا ما تمثل عليا بلي خايف عليا. لحد الساعه انا ساكته غير على قبل كمال ووصال باش ما يوقع لهم والو. شويه وهي تنطق قالت لبابا من الاحسن تبعد على كمال. قال لها ما غاديش ندوزها ليه هو باغي يغرقني وانا نسكت وما ندير والو مستحيل. قال ليلى سمعي لي غادي ننتقم منه. هي تقول لي ليلى راه كامل راجل طيب من اطيب خلق الله ما كيأذي حتى شي واحد. جاوبها باباها بنادم ما تعرفيه حتى تعاشريه مده. انت يلا تعرفتي عليه مدة قصيرة وعرفتيه مزيان غير كيبان ليك رجل طيب ودابا وليتي كتوقفي جيتو. نسيتي باباك اللي ضحى على بزاف د الحوايج على قبل وكبرك ودابا وليتي واقفة معاه. هو كتر مني وناض مقلق وهي بقات جالسة بوحدها وكتفكر. هنا غادي يبان لينا كمال في الشركة. هز تليفونو وعيط على سعدية. قال لها اختي سعدية بغيتك تقضي لي واحد الغرض. هادشي غادي تقسي ليا ليلى غتكون هضره بيناتنا. ليلى واش غادي تكون مثاليه في نهايه الاسبوع؟ ما تبينيش لها بلي انا اللي طلبت منك هاد الطلب. قالت لي صافي ولدي غير تهنى انا نقضي لك الغرض وقطعوا بجوج. كمال ملي سال الهضره مع الاخت السعديه دقات عليه السكرتيره ديالو وحطات ليه الورقه فوق البيرو ومشات. وينطق كمال قال لها تسنى يعافاك واحد الدقيقه. قال لها بغيت نقول لك عندي واحد السفر خارج البلاد واي حاجه عندي في اخر الاسبوع بغيتك تلغيها. ليلى كتفكر بوحدها جالسة شوية ويجي عندها تاجر ويلقاها غير بوحدها. ملقاش الأب ديالها معاها وجلس بدا كيشوف فيها حتى هي كتشوف فيه.
قالت لي شوف تاجر، الا كنت انا عزيزة عليك عافاك، بغيتك تعاود ليا كلشي من طقطقت السلام عليكم. علاش الاب ديالي كيكره كمال وعلاش بغى يبعدني على الفيلا؟ قال لها صافي انا غادي نقول لك كلشي، غير تهناي شويه. هو يقول لها الاب ديالك مرضاش تكوني بعيده عليه حيت كاع العمليات فشلوا ليه، وانت كتقضي ليه كلشي، انت اليد اليمنى ديالو، ومستحملش تكوني بعيده عليه. داكشي علاش كيبغي يقاوم كمال باش انت ترجعي ليه. شويه هو يحيد الصوت وبدا كيعاود ليلى، كيعاود ليها. من بعد غادي نشوفو كمال جا البيت ديالو، طلع المكتب، جبد الوثائق باش يكمل الخدمة ديالو في الدار ديالو، وهي تجي عندو ليلى. هاز ديك الوثيقة ديال اللي كانت بغا تعتق الاب ديالها، ويتقدم لي ديك الوثيقة اللي عطاها كمال. قالت لي هاك. قال علاش ما عطيتيهاش للاب ديالك وانتي كنتي منوضة عليها هايلالا وسرقتيها حتى من البيت ديالي، علاش ما عطيتيهاش لي دابا؟ قالت لي عندك الحق، اللي فيه شي بلية فيه، الاب ديالو عمرو ما غيتغير وخاصو يتعاقب على داكشي كامل اللي دار. قالت لي لا، هاك هاد الوثيقة عطيها للشرطة، انا ما غاديش نتقلق، هاد سمعت كلشي على ودنيا. قال لها دغيا تبدلت الفكر ديالك. هو شد داك الملف بدا كيشوف فيها وهي كتشوف فيه. شويه هو يقطع داك الوثائق كاملين اللي كانوا غيعتقوا الاب ديال ليلى. ملي قطع ديك الوثيقة رمى داكشي كلشي فوق البيرو. قال لها صافي حنا غادي نسدو هاد الصفحة وغنبداو صفحة جديدة ونزيدو لقدام. ليلى تصدمات، بقات غير كتشوف فيه ما عرفات ما تقول في هاد الموضوع. هنا غادي نشوفو امير ملي كان غادي في الطوموبيل ديالو طالع ليه الدم، مشى عند الام ديالو المربية الثانية وسلم عليها وجلس معاها، بدا كيعاود ليها كاع داكشي اللي دارو في خاطرو وشنو طرا بينو وبين ريحان. قالت لي الله يا ولدي الله، هادشي كامل هازو حمل مورا ظهرك وما قديتيش تقولوا لي كلشي، تخويتي عليا قلبك وترتاح. قال لها ريحان ما بغاش تسمح ليا حيت قسمت ليا وصرحت بهضره خايبه. قالت لي شوف ولدي، ريحان راه عندها الصح ماشي غير اجي. وبدات هادي دوي، والقسم راه ماشي لعبه، راه قسم مبني على بزاف د الحوايج اللي كيخلي العلاقه تزيد لقدام وتخلي بين الطرفين يكونوا قويين من ناحيه شخصيه ومن ناحيه عاطفيه. كان عليك قبل ما تخرج هاد الكلام حتى توزنو عاد خرجو باش ما تجرحش ريحان. هي راه ما قالش شي حاجه اللي فيها العيب، هي راه عندها داك القسم حاجه مهمه، وانت لازم عليك غير تصبر، ان شاء الله غادي يكون خير ونلقاو الحل هاد المشكل. قالت لي تسناني هنايا انا غادي نجي. وقفات وخلاتو هو جالس بوحدو في ديك الجردة. ملي ناضت حداه غادا للدار، شويه حسيت براسها ضغط وهي تشد في الباب. ملي شافها امير في ديك الحاله ناض كيجري عندها. قال لها ماما واش انتي بخير؟ قالت ليه لا ولدي، غير الدوخه مره كتجيني حاجه عاديه. قال لها لا خاصنا ضروري نمشيو للمستشفى باش نديرو تشخيص الحاله ديالك. قالت ليه لا ولدي وقيلا غير طونسيون اللي طاح ليا، ويلا عاوتاني بغات تزيد شويه طاح. قال لها لا ما بغيتكش تعارضيني، اكيد غادي نمشيو للمستشفى باش نشوفو شنو كاين باش بالي يرتاح وبالك حتى انتي يرتاح. داكشي اللي دارو. قالت لي انا قبل ما نمشيو عافاك بغيتك تجيب لي الصاك ديالي من الداخل. قال لها صافي بقاي هنا ما تحركيش ما تزيدي حتى شي خطوه باش ما طيحيش تاني تشدك الدوخه. مشى هو يجيب الصاك ديالها وداها. انا غادي تبان ريحان مقلقه مازال في القصر وطلع عليها الدم. جات واحد المكالمه من السكرتيره ديال الامير. قالت لها السكرتيره واش امير راه دار واحد القضيه باللي راه حجز اللوطيل واتصل بالشخص اللي غيتلاقاه في الاسكا، اللي متكلف بالمواد البشريه. وريحان ملي سمعت ديك الهضره تصدمات تشلات ما عرفات ما تقول، بقات كتقول للسكرتيره الو الو الو، وريحان كتقول في مخها. مشى عاود اكد السفر ديالو. هو كيقول لي كاين بغيك وكنصدع عليك. علاش عاود بدل داكشي؟ واش داكشي اللي طرا بيناتنا قبيله شويه داكشي اللي خلاه يتبدل تاني في القرار ديالو؟ يعني مشكلة هادي كيفاش غادي ندير حتى نمنعو تاني؟ بقات كتفكر واحد شوية وهي تجي زينب وصونا دقو عليها، ودخلات زينب وموراها صونا. صافي وهي تجلس حداها زينب، هي تجي عندها صونا. قالت لها شوفي اختي ريحان، هاد السفر ديال الاسكا ما دخلش ليا انا لمخي، وانتي ما قدرتي ديري والو باش تمنعي خويا، وهاد الموضوع راه ضرنا حنا كاملين. ما تبقايش تفرجي فيه، حاولي ديري شي حاجه الله يعطيك السر. ريحان ما قدات ما تقول والو، بقات ساكتة وغير كتشوف صونا. ليلى كاينة في المطبخ هي وويصال والسعدية. قالت لها السعدية بغيت نسولك بنتي شنو عندك آخر السيمانة؟
واش نتي ما عندك ما يدار في اخر السيمانه؟ غادي تبقاي غير في الدار؟ شافت فيها ليلى لا ما عندي ما يدار الا مازال عقلي ينفعني غادي نبقى مع وصال غير في الدار. واش هانيه؟ حيت سولتي هاد السؤال قالت ليها هانيه بنتي ليلى غير توحشت ولدي عمر بغيت نمشي نشوفو وانتي بغيتك تقابلي الدار الا كان ممكن. قالت لها ليلى كوني هانيه خالتي سعديه على راسي وعيني غير سيري تشوفي ولدك وانتي مرتاحه. حتى وصال شفت في ليلى قالت لها طاطا ليلى ياك غادي تبقاي معايا هنا في الدار ما غتمشيش حتى نتيا. جاوبتها ليلى قالت لها ايه الاميره غادي نبقى معاك هنايا. هي بدات كتشوف وصال ويتفكر باباها وتقول في خاطرها بابا هادي بنت ما عندها حتى دم والدراري الصغار بريئين ما نسمعش ليك تقلقها ولا دير لها شي حاجه. ملي سالات السعدي الهضره مع ليلى طلعت للمكتب ديال كمال وكان كمال كيكمل الخدمه ديالو. قال لها كمال صافي اختي السعديه عطيتي هي الغرض؟ قالت ليه ولدي انا سقسيتها غير تهنى هي ما عندها فين تمشي غادي تكون غير في الدار مع وصال. اجي بعدا قول لي شنو بغيتي دير وعلاش قلتي لي انا اللي نسقسيها على ما تقسيها انت؟ قال لها دابا نشرح لك اختي السعديه فين هي دابا هي واش في بيتها؟ قالت ليه اختو السعديه خرجات قبيله من الدار وجات مبدله ما عرفتش مالها كتبان مقلقه بحال اللي عندها شي مشكل. هي دابا راه في بيتها ساده عليها. شويه مشات السعديه وخلات كما في المكتب ديالو بوحدو. شويه بانت لينا ليلى في بيتها كاسه وكتقول مع راسها بابا بغى ينتقم من كمال ويأدي وصال. من البدايه كان كيكذب عليا لكن انا ما غاديش نخليه يأديها. شويه هزت التليفون دارت واحد الرقم في تليفونها وقالت لي الو انا لاباس بغيتك ضروري غادي نطلب منك واحد الغرض تقضيه ليا. تصنت ليا مزيان. غادي ندوزو الريحان كاينه في البيت ديالها وطلع عليها الدم وهي تشوف داك المخدة اللي كان كينعس عليها امير. بقات كتقول مع راسها بسببي مشاو خلاني وتوحشتو من دابا. وهي تسكى على داك الوسادة وتفكرات كاع داك الذكريات الزوينه اللي فيها اللي كان ناعس حداها وكان حاط يديه عليها حيت كان عاجبه هي داك الوضع. وتفكرات ديك اللحظه ديال البارح ملي كان ناعس حداها وهي كتسول على الدول اللي غادي يمشي ليها اللي هي الاسكا كيفاش دايره. كانت خايفه عليه ملي قالها راه فيها الشتا. قالت ليه عندك كيضربك البرد خاصك دي معاك الحوايج تما ما كاينش اللي غادي يعتني بيك الا مرضتي. بدات كتوصيه البال راسو. وتفكرات كذلك ملي كانت في القريه كانوا كيعاونوا الصديقه ديالها ديال الطفوله ملي بغات تولد. وكذلك تفكرت ملي مشى وفاتو الطياره ورجع حتى داها معاه. تفكرت لاخر لحظه اللي هي طرات في الحلقه اللي دازت سدات عليه في الحمام مبغاتوش يمشي وخرج وعنقها واعترف لها بالحب ديالو. دار لها واحد التعنيقه ما كاينش بحالها. شويه دخلت ليه شويه تفكر بلي راه الام ديالو الثانيه اللي رضعاتو كتسناهم يجيو يفطروا معاها حتى هما كانوا صايمين. ريحان خرجت من القصر ومشات نيشان للدار فين ساكنه ام امير الثانيه. ملي وصلت للدار دقات في الباب ما جاوباتهاش وعاود دقات والو ما خرجتش عندها. شويه قالت زعما خرجات هي كانت كتسنانا انا وامير نجيو نفطروا معاها. ودارت يديها في ساكها وجبدات التليفون صونات عليها على الله تكون في الدار وتخرج عندها. بقات ريحان كتسمع جيت الباب وجيت الشارجر وربما تسمع الصونات ديال التليفون لا تكون وقع لها شي حاجه في الداخل في الدار. جاوبتها الام الثانيه ديال امير قالت لها بنتي ريحان قالت لها ماما انا جيت لعندك للدار وعيت ما ندق في الدار واش انتي ما كايناش في الدار واش انتي لاباس عليك ما عندك شي مشكل؟ قالت لها لا بنتي ريحان انا بخير غير مشيت نقضي واحد الغرض وغادي نرجع. ريحان حسات بلي كانت كتكذب عليها وكاينه شي حاجه. سولاتها قالت لها من صوتك كتباني ليا عيانه. قالت الام الثانيه امير لا بنتي انا بخير. هي كذبات عليها ما بغاتهاش تشوش عليها. المهم ريحان مشات جلست في واحد الكليسه قدام الباب بقات جالسه كتفكر في الام الثانيه كتقول لها زعما تكون طاري لها شي حاجه ولا تكون مريضه وكتبات عليا ما بغاتيش نتشوش. غادي نهز تليفوني نعاود نصوني عليها على الله اتصال ثاني تقول لي اش كاين. بقات متردده بقات كتسنى شافتها ما جاتش ناضت مشات بحالها. بان لينا حكمات كاين عند الطبيب ديالو ومتوتر بغا يعرف فين وصلت الحاله ديالو. الطبيب قال لي اسمع السي حكمات غادي نعطيك تشخيص الحاله ديالك اخر مره درتي عمليه اللي خلات الحاله ديالك تستقر تحسن غير شويه والنتائج كانت ايجابيه الحمد لله على سلامتك ولكن رد البال راسك. وحكمات بدا كيضحك بدا كيبتسم بانت داك البسمه على وجهه بلي راه فرحان. قال الحمد لله ملي وليت شويه من بعد الام الثانيه داتها الطبيبه وحتى هي شافت الحالة ديالها. قاموا الأطباء بالواجب ديالهم وداها أمير للدار ومشات تنعس. بقا هو في الدار. جات عندو واحد الجرة قالت ليه أنا عيت معاها ما تصومش ولكن هي الله يهديها ما سمعتش لكلامي
وما خاصهاش تصوم حيت كتشرب الدواء. قاسحة العائلة صامت، ولكنها هي قررت تصوم. قال لها أمير عافاكي، ردي لها البال، أنا عندي واحد الغرض، راه شريت لها كاع الدواء، راه فين حطيتهم؟ قالت لي ديك الجارة صافي غير سير ولدي وارتاح مع راسك، أنا كاينة دابا معاها. شوية تصوني التليفون ديالو، صونا هي اللي صونات عليه. قالت لي خويا واش انت لاباس؟ قال لها لاباس. وانتيا؟ قالت لي انا لاباس. قالت لي فينك؟ واش انت في المطار؟ قال لها مازال ما مشيت. قالت لي صونا خويا، ريحان مقلقه وهي راه ما بغاتش تمشي، غير ما بغاتش تبين. اسمع ليا خويا مزيان، انا راني مشيت عندها البيت ودويت معاها وحسيت بها شنو باغا، بغاتك ما تمشيش. فهاد اللقطه قطعوا الصوت بين امير وصونا، حيت امير وصونا كانوا كيتفقوا على واحد القضيه باش يخلوها لنا حنايا نشوفها في الحلقات الاخرين، ونشوفوا المفاجاه اللي موجده لينا. جميله كاينه في الدار، مشات تجلس في واحد الجليسه قدام بيتها، وملي جلست بدات كضحك غير بوحدها وفرحانه، حيت عارفه غادي تكون مع امير غير بوحدهم في الاسكا، وكتبتسم. قالت في خاطرها اخيرا غادي نكون انا مع امير في جنبو، وحتى هو غادي يكون في جنبي، وانا فرحانه بزاف. ما غاديش تكون بيناتنا ديك ريحان، او هو ملي غادي يكون معايا غادي ينسى ريحان. في خطره شويه سمعت جميله تليفون كيصوني، ملي شافت التليفون لقات جيدان هي اللي متصله بها، وجاوبت جميله قالت لها جيدان واش بصح داكشي اللي سمعت من عند السيكوريتيرات امير بلي راه حتى انت غادا لالاسكا وغادا مع امير؟ قالت لها غادي نمشي لالاسكا مع امير. هي تقول لها جميله راه جاتني واحد المكالمه خاصنا نقطع. هي قطعات، ما بغاتش تعمق معاها في الهضره، قالت مزيان خلي جيدان تمشي توصل لها الريحان. وملي ريحان تسمع بلي انا غادا معاه غادي يطلع ليها الدم، وغادي تزيد تكرهو وتبعد منه باش تبقى ليا الساحه خاويه. ملي قطعت معاه دوات مع ريحان، جاوبتها ريحان سولتها واش هي بخير؟ قالت لها ريحان انا بخير. قالت لها جميله امير حداك حيت عييت ما نصوني عليه كاع ما كيجاوبني، درنا نتلاقاو في المطار ودابا كنصوني عليه كاع ما كيجاوبني، واش مشى للمطار؟ قالت لها ريحان واش انتي غادي دوزي عطله في شي بلاصه؟ قالت لها جميله لا انا غادا مع امير الاسكا. على ما قالهاش ليك امير؟ ريحان تصدمات، ما عرفات ما توخر ولا ما تقدم. قالت لها ريحان لا ما قالهاش ليا. قالت لها سمح لي كيسحبني في راسك، علاش زعما خبى عليك؟ ونزيدك امير قال لي بلي غادي نبقاو مدة طويلة، وخا يصري اللي خدمتو غادي يبقى في الاسكا. وريحان ولا وجهها صفر، شداتها الغيرة ديال بصح وقطعات. وهنا غادي تسالي الحلقة ديالنا، نتلاقاو في حلقة مقبلة ان شاء الله. وكنتمنى الا عجبكم الفيديو لايك واشتراك وشي تعليق باش يحفزنا نزيدو لقدام، باش تشوفوا حلقات اخرى زوينة وفيها احداث زوينة. كنتمنى لكم يوم سعيد، السلام عليكم.